Hi guys, how are you? I hope you're doing good. So في هذا الفيديو غادي نوريكم الطريقة ديال المراجعة ديال كل مادة كاينه في الجهوي، وحتى انا عندي الجهوي نوريكم اهم النصائح باش تقدروا تفهموا الدروس دغيا وتجيبوا نقطة زوينة ان شاء الله في الجهوي. So قبل ما نبداو، ما تنساوش ديروا like، subscribe، راني كنشوفكم، ديروها دابا، and ديروا لي comments فيه anything، I don't care، يعني اي حاجة بغيتوني ندير عليها فيديو. and let's go، نبداو. اول حاجة غنبداو بالمواد العلميه، physique، SVT وال maths. انا نعطيكم نصيحة دغيا تفهموا الدرس، تجاوبوا على الاسئلة كاملين جهويات. فين ما تشوفوا شي جهوي تجيكم ساهل تخدموه كامل، تلقاو عندكم صحيح، داكشي بساط وسهل. اولا ال maths. ال maths عندنا شحال من درس؟ عندنا 8 دروس. كل درس غتمشي تكتبو في يوتيوب، غيطلع لك استاذ كيشرح لك. ما عجبكش هذا دير ليه skip، ما عجبكش هذا دير ليه skip، وانت غادي 20,000 استاذ غتلقاه كيشرح لك الدرس، غادي تفهمو مزيان. وكاع هادشي الا ما كنتيش كاع فاهم الدروس، زعما يلاه غتبدا، يلاه step by step. الا كنتي كاع فاهم شوية غتمشي فيديو ديال الاستاذ ربيع الغزواني، تفرجت فيه انا وصراحة فادني بزاف. فيه 3 السوايع، غتكتبوا جميع الدور، ملخصات ديال الدروس ديال ثلاثة اعداد ال maths، وغيطلع لكم فيديو فيه 3 السوايع، ما تعكزوش، تفرجوا فيه كامل. فيه اسئلة من الجهوي، اسئلة زوينين، كيفاش تجاوبوا على الاسئله، الطريقة ديال الجواب. المهم صراحة فادني بزاف. من بعد فاش غتساليو هاد الحاجة الاولى، المرحلة الاولى، غتمشيو للمرحلة الثانية، غتمشيو للجهويات. الجهويات من 2015 حتى 2025، سواء اي جهة كنتو نتوما، الرباط، سلا، قنيطره، كازا، 16، اي جهه. غتمشيو للجهات، شحال من جهة كاينه في المغرب؟ 13. غتمشيو تقلبوا في جوجل، في يوتيوب، في انستا. انا كاع نصيفط لكم، عندي بزاف ديال النماذج، غتدخلوا غتفرجوا فيه. كيفاش تفرجوا فيهم؟ غتمشيو تخدموها من بعد ما تكونوا فهمتوا الدرس. بعدا الدرس فاش تشوفوا الشرح ديالو ما تقولش فهمتوا، غتمشي تخدم exercice d'application عطية لك الاستاذ شحال هادي، ولا تمشي المفيد en mathématiques اللي عنده شي كتاب اخر ما عرفتش. غتمشي غتشد بحال هكا، غتقلب صفحة بصفحة الدرس اللي باغي تخدم فيه التمارين، تلقى الترينغ ديال التمارين، خدمهم، بانوا لك صحاح، صافي راك فهمتي الدرس. غدوز الجهويات، غتخدمهم من 2015 ل 2025. غتخدم جهويات maximum الجهويات، خدمتي 10، 11، 12، 13، خدمتي شي 20 جهوي، هادشي راه في مصلحتك. صافي غتلقى راسك فهمتي، غتلقى راسك الاسئلة كيتعاودوا، الاسئلة حفظتيهم، داكشي ساهل بزاف. وندوز لكم ال physique. ال physique the same thing، غتمشيو تفرجوا في الفيديو. الا ما كنتوش فاهمين الدرس غتقلبوا درس بدرس، mouvement au repos، vitesse moyenne، داكشي ديال la masse. المهم داكشي عندي ملخصات، نكتب لكم سميت انستغرام ديالي، دخلوا عندي، صيفطوا لي follow، ديروا لي follow، صيفطوا لي، غتلقاوني قابلاكم وغنصيفط لكم كاع الملخص. اي حاجة عندي غنصيفطها لكم باش نجيبو مزيان في الجهوي. من بعد المهم physique ادخلوا غتشوفوا الدرس مزيان، غتفهموا. هادشي الا ما كنتوش فاهمينو. الا كنتو فاهمينو ديروا نفس الحاجه. ربيع الغزواني داير فيديو فيه ساعتين وزيادة كيشرح داكشي زوين، رائع، جميل. صافي غتفهموا منه، غتمشيو تخدموا نفس الحاجة ديال ال maths، نفس الحاجه، غتخدموا جهويات من 2015 ل 2025، غتلقاو داكشي كيتعاود، داكشي بسيط، نفس الاسئله، نفس. المهم تعاودوا على طريقه السؤال باش ماشي توصلوا، ما تقولش انا فاهم الدرس صافي. غتوصل الجهوات تلقى شي سؤال مسولك على شي حاجة انت عارفه، mais طريقه السؤال ما غتفهمهاش، تقول شنو هي هادي، انا ما قريتها، وصافي غتلقى راسك ما درتي والو، فهمتي؟ SVT هي نفس الحاجه. SVT بسيطة صراحه، كتجيني شوية صعيبه. المهم SVT غتمشيو تفهموا درس système musculaire، système nerveux، داك الدروس غنصيفط لكم حتى انا ملخصات، يعني داكشي جميل جدا، غتفهموه. صراحة ما كاينش بزاف كيشرحوا SVT بالطريقة اللي انا كنفهم بها، mais قليل. المهم نخلي لكم الرابط ديالهم في description and that's it. حاولوا تحفظوا maximum ديال ال vocabulaire، no ماشي vocabulaire، التعاريف. حاولوا تحفظوا ال maximum ديال التعاريف، les schémas حفظوهم. شنو ال schéma اللي كانوا عندنا؟ نسيت. المهم حاولوا تحفظوا ال maximum، حاولوا تحفظوا و SVT حاولوا تفهموها، حاولوا تحولوا على شكل قصه، مثلا système nerveux، motricité volontaire، حطيتي يدك موراها شنو وقع، واحد الرسالة تصيفطت للدماغ، داكشي على شكل قصه، باش ملي تحط الجهوي يسولوك مثلا ها على هادي، ها على هادي. غتلقى راسك محول على شكل قصة وفهم داكشي مزيان. دوزو مواد ادبيه. المواد الادبية من اسهل صراحه، علاش كنقول اسهل؟ المهم ما بيهم شويه، انا باقي ما ساليش. عربية عزيزه عليا بزاف. عربيات ماشي كاينين بزاف ديال الاساتذة كيشرحوا نفس الحاجه. غنخلي لكم الرابط ديال القناة ديالهم. داكشي بسيط ساهل، ما فيه والو، ساهل. شحال انا مدرس؟ خمسة ولا ستة، انا باقي ما بديتش بالعربيه. المهم عندي ساهله، صافي. غتخدموا الدروس، غتفهموا، غتحطوا تكتبوا ملخصات ديالهم، غتخدموا تمارين. المهم العربية كتجيني ساهله صراحه. النص خاص يكون عندك واحد شوية ديال المصطلحات عارفهم، شوية ديال المواضيع عارفهم، ماشي ندويولك على شي موضوع تكون عارفه ويجيك ساهل دوي عليه. التعبير والانشاء، يا اما النقد والحكم، يا اما حكاية عجيبه. كنفضل الحكاية عجيبة حيت كيعجبني نتخيل وكذا، mais ما عرفتش نقد والحكم باقي صراحة ما شفتش فيه، ما نقدرش نعطيكم نصائح عليه. mais العربية عامة ساهله. خدموا جهويات ال max، خدموا جهويات، خدموا مليار جهوي عافاك، خدموا بزاف الجهويات ويجيكم داكشي ساهل. الاجتماعيات مكروهة الجماهير، oh my god، ضرني راسي لقيتوني يلاه كنحفظ فيها. المهم الاجتماعيات ما شحال انا ندرس، واش 16 ولا 17 ولا ماش، انا باقا باحله، ولكن المهم حيت الصراحة انا تعطلت. المهم الاجتماعيات الدرس غتشدو بحال هكا غتفهمو، ما فهم ما لقيتيش شي واحد كيشرحو غتمشي تصور الدرس اللي عندك، ما تصورش الدرس اللي كاين في الدفتر حيت هذا جهوي ماشي محلي. المهم ماشي داكشي ديال الاساتذة ديالك. غتمشي لجوجل تقلب على الدرس الملخص ديالو، الدرس كامل اللي كان، غتصيفطو ChatGPT ولا Gemini، غتقول له لخصوا لي بالدارجه، بدا شرحوا ليا. داك الخاصية ديال appel اللي كاينه في ChatGPT، يصوني عليك، صوني عليه، يسولك وتجاوبو، يسولك وتجاوبو وانت غادي، ويلخص لك الدرس بالدارجة ويعاودو لك على شكل قصة ويجي واعر وداكشي ساهل. انا في الدورة الاولى كنت كنلخص بالدارجة عاد العربيه، داكشي ماشي مشكل، عندي المصطلحات. في الامتحان عاد خربقت فيها. ولي العلم في الدورة الاولى في الاجتماعي جبت 20، حفظت السيمانة الاخرى، اقسم بالله، and كلشي ساهل صراحه. المهم تلخصوا الدرس بالدارجة يجيكم ساهل. مصطلحات ما كنعرفش نحفظ، ولكن شوفوا كديروا تحفظوهم من داكشي، ضروري ديروا لها شي حاجه. تربيه اسلاميه، غتحفظوا القران، غتحفظوا القران، ما عندكم ديروا غتنقلوه غنسلخكم. المهم حفظوا القران، مصطلحات حفظوهم. تربيه اسلاميه، اسلام داكشي الدين ديالنا ساهل جدا. دروس، الا عندكم شي واحد كبير في الدار يشرحوا لكم، ما عندكمش شرحوه لراسكم، سولوا ChatGPT. المهم يعني الانترنت، سولوا سولوا، قلبوا على ملخصات. من الافضل ديروا ملخصات نتوما حيت تفهموا بهم. مهم قلت لكم التربية الاسلامية سهله، كتجيني مادة الفهم، غيسولك على الراي ديالك، غيقول لك واش انت متفق واش هادي. مهم الفهم ديالك، غتجاوب بالفهم ديالك. التربية الاسلامية مادة بالفهم ماشي بالحفظ، بالفهم. الا فهمتيها بسيطة جدا. بقات لينا français. français ساهله، النص داكشي شوية خص يكون عندكم واحد الرصيد لغوي باش تعرفوا شوية تجاوبوا، المهم تسلكوا راسكم. La langue خاصكم تكونوا فاهمين الدروس. الدروس كاينين في جميع الاماكن، هما ما طوالش ما صعابش، ولكن بزاف ما كنحملش نقراو الدروس، يكون مثلا شوية ويكونوا صعاب شوية والحياة زوينه. المهم قوة الدروس ما كاينلاش، داكشي ساهل، السبب، النتيجه، الفرضيه، داكشي حامض. و production de l'écrit، الا كنتو شوية عندكم français مزيونه راه ما عندكمش مشكل، ما كانش غادي تقلبوا تشوفوا كاع الجهوية ديال من 2015 ل 2025، المواضيع، ال sujet اللي كيكون في production ديال l'écrit كيكون نفسه. كيقول لك عاودي لي على شي حاجه، كيقول لك جا عندك شي واحد مسكين شنو تعاوني. المهم وحفظوا maximum ديال الكلمات اللي يقدروا يعاونوكم: اكل، ساعد، طبخ، نام، جلس. المهم الكلمات اللي يقدروا يفيدوكم في production ديال l'écrit. وصافي هادشي اللي ارسلنا كاع المواد. المهم الجهوي غيكون ساهل، الله يسهل علينا، وما تخافوش وبداو من دابا. المهم بداو من دابا، كاين اللي بادي. المهم بداو كتقراو وقسموا الوقت ديالكم، ديروا شي programme لكل مادة تقراوها وصافي، داكشي ساهل. والجهوي راه ساهل، راه ماشي الباك ولا ال sixième، جيبوا اللي بغيتو تجي، لا جيبوا مزيان. And that's it، ديروا follow و bye bye. الا بغيتو شي حاجة نخليكم انستغرام ديالي، والا بغيتو شي فيديو مهم ندير لكم شي حاجة قولوها في ال comment.